تحية للجميع، نتمنى أنكم تكونوا في صحة جيدة نتوما والعائلة ديالكم. إذا في إطار الحلقات الثقافية التي نحاول نتقاسموا بيناتنا بعض الأفكار وبعض المؤلفين والكتب ديالهم، بغيت نتقاسم معكم اليوم واحد جوج شخصيات فذة، جوج شخصيات مهمة اللي أثرت الثقافة والفكر المغربي، وهما تيحملوا نفس الاسم العائلي، ولكن هما ماشي خوت. يمكن يكونوا من نفس العائلة ولكن ماشي إخوة. كاين الأستاذ جيرمان عياش والأستاذ ألبير عياش. من هو جيرمان عياش ومن هو ألبير عياش؟ أولا بالنسبة للأستاذ جيرمان عياش، هو تولد في مدينة السعيدية سنة 1915، وغادي يعيش فيها، غادي يمشي من بعد الجزائر، غادي يقرا مع العائلة ديالو، غادي يقرا تما في الابتدائي وهذا، وغيمشي لفرنسا وغادي يدير واحد الإجازة في الأدب، وغادي يرجع ويولي أستاذ ديال التاريخ في الجامعة ديال الرباط. وغادي من بعد غادي يأسس واحد الجريدة اللي تسمى، غيكون مدير التحرير ديالها، اللي هي سميتها تامودا إسبريس ولا إسبريس تامودا. وغادي توفى سنة 1990 بمدينة نيس بفرنسا. الأستاذ جيرمان عياش كتب عدة كتب مهمة في التاريخ المغربي، وكان من الأوائل يعني في هذا القرن اللي فات، يعني في القرن العشرين، اللي كتبوا على التاريخ المغربي واللي غناو الخزانة المغربية. عندهم الكتب ديالو إذا أصول حرب الريف ولا لي زوريجين دو لا غير دو ريف، وعنده واحد الكتاب مهم اللي نبغي نتكلم عليه اليوم، اللي هو إتيود سور ليستوار دو ماروك، اللي هو هذا الكتاب هذا. بون أنا غادي نقلب الكتاب ديالو هذا، إتيود سور ليستوار دو ماروك. هذا الكتاب، هذه الطبعة الثانية ديالو اللي كانت صدرت في 83، وهو كان صدر الطبعة الأولى كانت صدرت خرجت في السبعينات، نهاية السبعينات، يعني في 1979 1978. عنده عدة كتب كي قلت، كان ساهم في الكتابة ديال التاريخ المغربي. إذا الأستاذ جيرمان عياش، هذا الكتاب هذا مهم جدا، لأن ملي كنمشيو ونشوفو السونير ديالو، الفهرس ديالو، طابل دي ماتيير، كنلقاو إستوار كولونيزاسيون ليكزومبل دو ماروك، يعني التاريخ والاستعمار تياخد هنا الحالة ديال المغرب، تيهضر على ابن خلدون والعرب، تيهضر على الحرب ديال الجزائر اللي كانت بين 27 حتى 71، تيهضر على الارشيف التاريخي المغربي، تيهضر على الاستعمال ديال هاد لي زارشيف هيستوريك ماروكان، ديال هاد الارشيف المغربي، تيهضر على الازمه الماليه، يعني لا كريز فينانسيير دو ماروك ابري ليكسبيديسيون اسبانيول ديال 1860، لان هذه كانت مهمه وكانت حاسمه، لان هي مع هذه الازمه الماليه اللي خلات ان الاستعمار كان يمكن يجي للمغرب من بعد. تيهضر على فوقاش بانت الطباعه في المغرب، لاباريسيون دو لامبريمري او ماروك، تيهضر على لا فونكسيون دو لاربيتراج ديال المخزن، دونك الدور ديال الحكم ديال المخزن. تيهضر على لو سونتيمون ناسيونال اللي غادي يكون في القرن التاسع عشر. تيهضر على المجتمع الريفي والعلاقة ديالو مع المخزن، مع البوفوار سنترال. وتيهضر على، المهم عنده عدة لاميتي، دونك ماروكو جيرمان، الصداقة المغربية الألمانية. ومن بعد تيهضر على، هنا في هذا الكتاب في الأخير الكتاب، لأن في الطبعة الثانية كان زاد واحد جوج ديال لي شابيتر اللي ما كانوش، يعني جوج العناوين كان زادوهم
هنا تيقلب على لا ريشيرش او ماروك سور ليستوار دو جودايزم ماروكان، يعني تيحاول يقلب على الاصول ديال الجودايزم، يعني ديال اليهوديه في المغرب، بما انه هو اصول يهوديه ومغربي من اصول يهوديه، وتيحاول يدير بحث. ومهم جدا هذا الكتاب هذا في التاريخ ديال المغرب. وكان واحد الفصل ولا واحد لو شابيتر كنزادو على السؤال على الصحراء. وهنا تيبرر بأن الصحراء هي مغربية، زعما تاريخيا وقانونيا وهذا كتاب مهم جدا. وهذا الأستاذ هذا قدم بزاف ديال الأشياء للتاريخ، يعني الفكر المغربي. وتيبقى هذا الكتاب ولا الكتاب الآخر اللي هضرت عليه تيبقى مهم جدا بالنسبة في الخزانة المغربية. الأستاذ الآخر اللي بغيت نتكلم عليه هو ألبير غياش. ألبير غياش هو تولد في الجزائر ويبقى يقرا في الجزائر، ومن بعد غادي يجي للمغرب ويتولد في ديك البداية ديال القرن التاسع عشر، يعني مثلا 1905. من بعد غادي يجي للمغرب في الثلاثينات في 1935، وغادي يكون أستاذ ديال التاريخ والجغرافيا في الثانوية في وجدة. ولكن غيكون عنده واحد الدور مهم هذا السيد هذا، أولا لأنه مناضل غادي ينخرط في الربعينات، يعني في 44 في الحزب الشيوعي المغربي، لو بارتي كومونيست ماروكان. وغادي يكون من المنظمين ديال الاتحاد ديال العام ديال لونيون جينيرال ماروكان دي سانديكا كونفيديري، دونك الاتحاد العام ديال النقابات الكونفدرالية اللي كانت في المغرب. هادشي غادي يكونوا من المنظمين ديال هاد الجمعيات. كي قلت كان أستاذ في وجدة، وبما أنه كان تيعمل في هذا العمل النقابي كان عنده كتب مهمة. عنده واحد الكتاب فيه 3 الأجزاء، فيه 3 توم على لو موفمون سانديكال او ماروك، يعني الحركة النقابية في المغرب، ولا يهضر عليها بالتواريخ بحال من 19 42 49 56. وهذا الكتاب ديال النقابة مهم جدا جدا، لأنه تعطينا واحد الفكرة على النقابة المغربية كي تأسست وكي كانت وكيفاش كانت كتعمل. وكي قلت هو كان عضو في الحزب الشيوعي، وكان كان مناضل وتناضل بالنسبة للتحرير ديال المغرب. الكتب ديالو كي قلت كاين عنده عدة كتب، ولكن كاين واحد الكتاب مهم جدا، كتاب مهم واللي كيتعد انا بالنسبه لي من الكتب المهمه في التاريخ ديال المغرب. هو اللي تصدر في سنه 56، يعني في العام ديال سنه ديال الاستقلال ديال المغرب، سميتو لو ماروك بيلون دون كولونيزاسيون. والنسخة العربية اللي كان ترجمها الأستاذ عبد القادر الشاوي والأستاذ نور الدين سعودي سميتو المغرب والاستعمار حصيلة السيطرة الفرنسية. هو الكتاب هذه الترجمة باللغة العربية ديال الكتاب ديالو دارت سنة في الثمانينات في سنة 83، ولكن الكتاب باللغة الفرنسية تصدر سنة 56 يعني. وهذا الكتاب هو مفصلي ومهم للقراءة ديال الحصيلة ديال الاستعمار في المغرب. بالنسبة لهذا الكتاب أنا استعملته كمرجع مهم. كي كنت درت الباحث على في الدكتوراه ديالي، يعني في لاتيز ديالي ملي كنت في الدكتوراه ديال القانون والعلاقات الدولية. إذن خدمت على العلاقات بين المغرب وفرنسا، بين العلاقات بين المغرب وفرنسا وبين البلدان الجنوب والبلدان اللي كانت يعني الشمال اللي كانت مستعمرة البلدان في الجنوب. وهذا الكتاب كان يعني في مرجع مهم، وخاصة في الشطر الأول ديال الدكتوراه ديالي لأنه أعطاني دي ستاتيستيك، وعطاني واحد الرؤية مهمة اللي كان يمكنني ننطلق باش نأسس أنا داك الكتاب اللي كتبت، يعني داك الدكتوراه ديالي على
على واحد الحصيلة. من بعد بيان سور كاين مراجع واحدة أخرى، كاين ابن خلدون، كاين على التاريخ ديال، لأن في البحث تيكونوا المراجع بزاف. إذا هاد الكتاب هذا كان مهم لأنه عطاني واحد الحصيلة. هاد الكتاب هذا علاش كيتكلم؟ هنا إلا مشينا الفهرس ديالو غادي نلقاو في الأول كاين التقديم، كاين تيهضر على مثلا في القسم الأول على البلاد والسكان، البلاد والسكان، تيهضر على البيئة الجغرافية. دونك هو أستاذ جغرافيا، لأن كتهضر على واحد البلاد تهضر على الجيوغرافي، على ليستواغ. هذا عاد يمكن لك تأسس واحد البحث اللي غادي يكون كيشمل ما هو علوم سياسية وعلوم اقتصادية وما إليه. تيهضر على المغرب خلال العصور القديمة، تيهضر على الإسلام فوقاش جا المغرب، تشكل الدولة، فوقاش بدات الدولة، فوقاش يجي ظهور الشعور الوطني، يعني داك الموفمون ناسيونال ولا لو سونتيمون ديال ان موفمون ناسيونال. من بعد غادي يهضر على المغرب في النصف الأول من القرن التاسع عشر، يعني على البوادي، على المدن، العلاقات التجارية، التنظيم ديالها. غادي يتكلم في الفصل الخامس على المغرب في النصف الثاني من القرن التاسع عشر، ويهضر على التغلغل الأوروبي، ويهضر على عهد مولاي الحسن. يعني هادشي التغلغل الأوروبي اللي غادي يجي خاصة من بعد كي كنا بحال بهاديك الحرب اللي كانت مع اسبانيا في 1860. ويهضر على النهاية ديال الاستقلال ديال المغرب، يهضر على التنافس الإمبريالي، على عهد عبد العزيز، على النشاط ديال الرأسمالية ديال الفرنسية، على التعارض الإنجليزي الألماني. مهم الكتاب يعني واحد جامع لعدة معلومات مهمة في الارشيف اللي كتمكن للباحث انه ياسس الفكره ديالو ومن بعد تينطلق، ولكن كتعطيك بعدا واحد المضمون اللي هو مهم. تيهضر من بعد على مقاومه الشعب المغربي بعد المعاهده ديال 1912. تيهضر على المعاهده الفرنسيه الالمانيه اللي كانت جات في 1911. المعارضه اللي كانت في فرنسا ديال باش ما يجيش الاستعمار ديال جوريس. المهم كتاب مهم. ومن بعد يهضر على الاستعمار، يهضر على النظام الجديد للحماية، شنو هي المعاهدة، كيفاش كتطبق، شنو هما البنود المعاهدة، التسيير، الإدارة المباشرة، شنو هو الدور المخزن المركزي، مؤسسات الحماية، المقيم العام شكون هو، المصالح الإقامة، المحاكم الفرنسية، الضرائب القضائية، المصالح الشريفة الجديدة. تهضر على السلطات الإدارية والمحلية، البشوات، القوات، ضباط الشؤون الأهلية. مهم كي قلت كتاب مهم جدا. تيهضر على حالة الطوارئ، الضمانات الفردية، الحرية التعبير. تيهضر على الحصيلة ديال هذا الاستعمار، ديال الوقت اللي كان المغرب تحت وطأة الاستعمار. بعد تيهضر على الوسائل المالية، يعني النقد والقرض. شنو هو البنك المخزني اللي غادي يجي، شنو محركات رأس مال، شنو هو الحجم ديالها، شنو هو الأصل ديالها، شنو هما الحصة الرسامي الأجنبية. تيهضر على الميزانية ديال الموارد ديال الدولة الشريفة، يعني شنو هو الميزانية والضرائب. تيهضر على الاستثمارات، التجهيز، المواصلات، التجهيز الكهربائي. ومن بعد تيهضر على المستفيدون، شكون هما ديما داك المستفيدون الذين لم يستفيدوا شيئا، كاين اللي متيستافدوا والو، وكاين المستفيدون الحقيقيون، وكاين بعد تعطي خلاصات ديالو. بعد الاستثمارات الخاصة تيهضر في الانتاج الاوروبي، وانا مهم باش نعرفوا شنو يعني ملي كانت فرنسا في المغرب كيفاش الانتاج كان. تيهضر على الوضعية سنة 1913 اولا، وهنا تيبدا يهضر على تملك الاراضي، الاستعمار الرسمي والاستعمار الخاص، لان كانت الاراضي اللي مشات علينا واحد 900 الف هكتار، علينا واحد المليون هكتار. الطرف ديالها غادي يمشي للاستعمار الخاص، يعني الناس لي كولون، داك اللي كان قال لهم واحد المفكر انساني، المهم كولونيزي لافريك، بروني لا لابوري لا، رونديفو بروليتير دي بروبريتير، هادوك اللي جاو ولاو هنا دي بروبريتير اللي خداو الاراضي. والاستعمار واش يقول له هنا، تيقول
الاستعمار الرسمي يعني اللي اختارها من الدولة الفرنسية، تيهضر على التعاونية، تيهضر على خاصية الفلاحة الأوروبية. وهنا واحد الشيء مهم، لأن بزاف الناس يقولك لاغريكولتور، لو موند روغال ولا لو موند اغريكول ملي جات فرنسا طورت الفلاحة. وهنا في الخلاصات مهمة جدا أن طورت الفلاحة غير في الأماكن اللي كانت فيها وغير في الضيعات ديالها. يعني في داك الضيعات داك تسميتها الفكتار اللي خداو واللي كانوا تيستغلوها هما اللي طوروا فيها. اما الباديه اللي كانت في الجانب ديالهم، وهذا من المنطلق انني في هذا البحث هذا وكمنطلق ديالي كطبيب بيطري، واللي درت خدمت على يعني ابحاث سوسيولوجيه ديال الباديه، لان الباديه ما استفدتش حقيقة من داك المستعمر اللي جا دار واحد الفلاحة عصرية، ولكن الفلاحة العصرية كانت غير في الضيعات ديالو، ما كانتش في الضيعات المجاورة وفي البوادي المجاورة. باش تكون المسائل واضحة، كانت في المجاورة غير الناس اللي كانوا كيتخابروا مع يعني داك المقربين ديال المقربين لداك المستعمرين والمعمرين. من بعد تيهضر على المنتوجات الرئيسية اللي كانت كدير، يهضر على الصناعات المنجمية يعني لي برودوي مينيير، يهضر على التنقيب، على التوزيع الجغرافي، الإنتاج، المنشآت وما إلى ذلك، الفوسفات، الفحم الحجري، البترول، المعادن الحديدية وغير الحديدية. ومن بعد يهضر على الصناعات التحويلية، يهضر على الاندستري، يهضر على واحد النبذة تاريخية على صناعة البناء. ومن بعد يهضر على الصناعات الغذائية، صناعة التصبير، صناعة النسيج، صناعة الجلد، صناعة الكيماوية وما إلى ذلك. من بعد يهضر على التجارة والنقل، لأن هادو هما البيلي ديال الكوميرس، الأسس ديال الاقتصاد، وكيفاش كانت يعني هذا الاستعمار كيستغلها وتيعطي هو الحصيلة، لأن في 56 درس مع النهاية ديال الاستعمار. النقل على التجارة الخارجية. من بعد تيهضر على داك الشركة القابضة، تيهضر على أنماط الإنتاج التقليدية، يعني كي كان الإنتاج التقليدي في الإنتاج المغربي، نعطي الإنتاج الأوروبي وهذا على الإنتاج المغربي باش نشوفو الفرق الشاسع اللي كان بيناتهم. وبأن داك حيت الحماية ملي جات قالت لك باش تطور الإدارة المغربية وباش تطور يعني الصيرورة ديال الناس ديال المغاربة، باش حتى هما يدخلوا لواحد الميدان عصري لا في الإنتاج الفلاحي ولا في الإنتاج الصناعي. هو كاين حقيقة ما كانش شي تطور ديال الإنتاج المغربي، لأن تيعطيك الأرقام، لأن السي ألبيغياش الأستاذ ألبيغياش تيخدم بالأرقام، تيبقى يهضر على أنماط الإنتاج التقليدية، فلاحو السهول الأطلسية، ومن بعد فلاحو الجبال، ومن بعد سكان الجبال يعني شبه الرحال، ومن بعد على الرحال وشبه الرحال والحضار في المغرب الشرقي والجنوبي، ومن بعد على سكان المدن. يهضر على محاولة تحديث، ويهضر على شركات التعاون ومؤسسات القرن الأخرى، على قطاع تحديث الفلاحين، على هنا يهضر على مكتب بني عمير لأنه هو كان كي كنا في المنطقة الشرقية. غادي يهضر على الإنتاج الفلاحي والإنتاج الصناعي من بعد. وفي القسم الخامس يعطي واحد نبذة مهمة على نتائج الاستعمار، يعني الحصيلة ديال الاستعمار شنو هي. اولا الجاليه الاوروبيه، شحال كانت حركه السكان، شحال كان التشكيل الاثني، التركيب المهني ديالها، الدخل الوطني المغربي، يهضر على التقدير والتوزيع. ومن بعد الحصه ديال الاستعمار، من بعد يهضر على التشكيل الاجتماعي، يهضر على مطامع البورجوازيه الكبرى، التناقضات ديالها، على الشرائع الاجتماعيه الاخرى. ومن بعد يهضر على الامبريال الامريكي اللي كانت هي كتساهم. غادي يجي على التمركز الحضاري، المدن المغربيه اللي كان ديك الساعات قائمه، يهضر على الاحياء القديمه والاحياء الاوروبيه ومدن الصفيح اللي بدات مع الاستعمار. يهضر على مدن الداخل وعلى مدن الشاطئ. يهضر على الرباط اللي هي العاصمه السياسيه. يهضر على الدار البيضاء اللي هي العاصمه الاقتصاديه. من بعد يهضر على المغاربه، يهضر على الساكنه، على التشكيل المهني ديالهم، ويهضر على الاستعمار وظروف العيش المغاربة، الموارد ديالهم شنو كانت، الشاي، السكر، الخبز، الأقمشة، القطنيات، الدراجات. وغادي يهضر على سكان البوادي، غيهضر على تمركز الملكية، على الوحدة الوطنية، يهضر على سكان المدن، يهضر على البرجوازية الكبيرة، يهضر على الطبقات الوسطى والبروليتاريا. وغادي يهضر عاوتاني على التعليم كي كان في المغرب في العهد ديال الاستعمار، يعني التعليم الأوروبي والتعليم الإسرائيلي. يهضر على التعليم للمسلمين كي كان، يهضر على الوضعية في 1912، على التسيير ديالها، على الإنجازات المغاربة.
ومن بعد غادي يهضر على التعليم العالي والبحث العلمي. وفي القسم السادس اللي هو الأخير يهضر على الحركة الوطنية، يهضر على المقاومة المسلحة من 1912 34، يهضر على المعارضة السياسية الحضارية وحركة الإصلاحات، يهضر على الكتلة العمل الوطني، على فشل الحركات الإصلاحية، على حركة التحرر الوطني من 43 55، وبما أنه كان تا هو شارك في هذه الحركة. ويهضر على مطالبة بالاستقلال، على الأزمة ديال 44، الأحزاب السياسية والحركة العمالية. المهم هذا الكتاب مهم جدا جدا، لأنه واحد تعطي حصيلة ديال الاستعمار الفرنسي، يعني ولا السيطرة الفرنسية. منين دخلت فرنسا شنو كان، ومنين خرجت شنو باش خرجت، وشنو كان في المغرب، لا على الميدان الفلاحي ولا الميدان الصناعي. يعني هو كتاب مهم جدا. أنا كنت كنقرا من المراجع، كنت من المراجع المهمة اللي اعتمدت عليها أنا في الكتابة ديال التحضير ديال الدكتوراه ديالي. بغينا نرجع للجماعيات غير باش كاين واحد هنا ملي كان تيهضر على الصحراء واحد الساعة تيسولو هو غادي يهضر واحد الجملة غيقولوا له كيفاش الصحراء، ما هذا يقولوا الصحراء مغربية من ديما، وغادي يجاوبوهم واحد الجواب جميل. يقولوا مي سيتي لا ميم شوز افون لانديبوندونس كون سيغتان demandaient quels seront mes clients si les Français s'en vont. يعني شنو خلوهم، حيت قالوا له لا الصحراء وهذا، قالوا له الصحراء مغربيه راه من ديما تايق. وقالوا هادو تيفكروني بواحد الناس في هذا الاستعمار تيقولوا ملي يمشيو هاد الفرنسيس ولا هاد الفرنساويين، شكون اللي يبقى تيدير معنا التجاره، وشكون اللي يبدا يجي هذا عندنا. وغادي يكمل et combien de Français à l'époque aimaient à colporter ces témoignages. يعني داك الفرنسيين اللي كانوا هنا في المغرب وبيان سور هما مع الاستعمار كانوا تيبداو يعاودوا، شوف المغاربه تيقولوا، المغاربه تيقول لك الاستعمار جميل، بالعكس هما تيخدموا غير مع الفرنسيين، ولا مشاو الفرنسيين ما لقاو معاهم يخدموا. هذا غير ما نقولوش المستملحات، لان ما نقارنوش الاستاذ جماعيات مع التافهين ولا هذا، ولكن هو تيعطيك المعنى ديال الناس اللي تيقدسوا الاخر. كي قال ابن خلدون، تكلمت البارح على ابن خلدون، وتكلمت على ابن خلدون كي تيقول لو سومي لانفيريور مع لا ريلاسيون دو ميتر مع داك لو دوميني مع لو سومي. وتيجي وتيقول et combien de Français à l'époque aimaient à colporter ces témoignages. Nous savons aujourd'hui, نعلم اليوم, qu'il se leurrait et qu'une poignée d'arbres leur cachait la forêt. يعني كانوا غالطين، وكانوا غير بعض الأشجار اللي تيخبيو الغابة. pour l'historien يعني هو كمؤرخ c'est la forêt que compte، الغابة هي المهمة، ماشي غير داك هاد الخزعبيلات، هاد لي بوتي بويسون، هاد الشجيرات اللي طالعين هما اللي غادي يخبيو الحقيقة والغابة. Donc l'historien il épie donc non les propos d'individus désabusés mais les mouvements de foule qui s'achèvent en marée triomphante. يعني داك الحركات جماعية اللي كتسالي بالانتصار، en marée يعني كتجي en marée triomphante. Ainsi fut balayé le tout-puissant protectorat. وهكذا زعما بلايت شطب داك البروتيكتور، داك الحمايه تما مشات. المهم بغيت نتكلم لكم على هاد جوج ديال الناس اللي قدموا الفكر المغربي بزاف. يمكن ما تنعرفوهمش بزاف، غير الناس تيديروا الابحاث ولا تيخدموا على التاريخ ديال المغرب. خصنا نعرفوا عليهم. هما مغاربه باصول يهوديه. بالنسبه لالبيغياش فعلا هو كاين اللي تيقول هو جزائري، ولكن شي تيقولوا لا هو مغربي، ولكن المهم تولد في الجزائر ولكن عاش حياته كلها في المغرب وكتب غير على المغرب، وكان منخرط في الحزب الشيوعي المغربي ومن المؤسسين ديال والمنظمين ديال الاتحاد العام ديال النقابات المغربيه. اذا هاد الناس خصنا نعرفوهم، لان كي تنقولوا المغرب قوي برجاله ونسائه، وهذا الرجال والنساء يمكن يكونوا مسلمين، يمكن يكونوا يهود، يمكن يكونوا في اي يعني لو ماروك il est construit avec il est multi شنقولوا يعني هذا المغرب تيجمع بزاف ديال الناس. يعني في دايوغ انا في البريومبول، يعني في التقديم ديال التصدير ديال الدستور المغربي الجديد تاكد عليها،
المغرب فيه عدة حضارات، واخا في الحضارة الإسلامية، الأمازيغية، اليهودية، الحسانية، الأندلسية، وهاد الناس هادو كاملين تيكونوا المغرب. إذا كنت باغي نهضر على هاد الجوج ديال المفكرين، الأستاذ ألبير عياش والأستاذ جيرمان عياش، ونتمنى لكم أمسية سعيدة.